جمهورك نسائي، ليش؟ اغلب جمهورك ترى نسائي. انتم متوهمين، يعني انا من طبيت هنا المذيع فاهمك. والمخرج والمنتج والله فاهمك. ثلاثتهم زلم. والله فاهمك، صحيح. يعني بس لو انا اعتز خو، بس كيف يعني؟ إيه؟ شكو بيها؟ يعني المراة مو انسان؟ لا، بس هو سؤال. هي اللي يعني احنا هو من الشعر خلال كتب للمراة، الشعر تقصد العربي. بكتاباتك هذا الشيء؟ لا، ما اتقصد، بس انا قضيتي حتى لا. يصير موضوع علاقات وهاي. لا لا لا، ابد ما مفكر بهذا، لا والله لا، وعمره ما خليت الشعر جسر للعلاقات، لا ابدا ابدا. وهاي القصائد الجميلة علينا تكتبها. سيف، خلي افتح لك الانستغرام. انا اذا بنيت تكتب وياي اقول لها هلا عمو، صغيرة كبيرة اقول لها عمو، هلا عمو. وهذا اللي تكتب عليه ما قلت لنا هلا عمو. لا لا، انا كتبت عن حبيبتي. لمحت لك 1000 مرة، لمحت لك 1000 مرة وانت تعرف غايتي وما طاوعت، وسولفت لك سالفة عاشق خجول وانت تعرف هو انا وما عرفته وخجلتني، وسولفت لي على الحرب والموت والدم والضحايا وكلمة المحتاجها ما سمعت، وكل شيء قلت لي، كل شيء قلت لي، وكلمة الميت علي عاندت روحك عليها وعاندت، وبينا كلهن عليك، وانتفض وجهك بوجهي وصيحت وضيعتني، وهسه من طاحن سنين تذكرت ليش من قلبك رجف ما صارحني، ايش فيك من عينك خذتني، تذكرت موقف بكيت وطيحتني، من جيتك حتى بحكاية كذب ما جاملت.